أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا، يعني الذين أتعبوا أنفسهم في عمل يرجون به فضلا ونوالا فنالوا هلاكا وبوارا، كمن يشتري سلعة يرجو عليها ربحا فخسر وخاب سعيه. واختلفوا فيهم، قال ابن عباس وسعد بن أبي وقاص: هم اليهود والنصارى، وقيل هم الرهبان الذين حبسوا أنفسهم في الصوامع. وقال علي بن أبي طالب: هم أهل حروراء، ضل سعيهم بطل عملهم واجتهادهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أي عملا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه بطلت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا، أي لا نجعل لهم خطرا وقدرا. تقول العرب وقدرا قدرا. نعم. أي لا نجعل لهم خطرا وقدرا. تقول العرب: ما لفلان عندي وزن، أي قدر لخسته. أخبرنا عبد الواحد المليحي أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي أخبرنا أحمد عن محمد بن يوسف عن محمد بن إسماعيل حدثنا محمد بن عبد الله حدثنا سعيد بن مريم أنبأنا المغيرة عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليأتي الرجل العظيم السمين يوم القيامة لا يزن عند الله جناح بعوضة. وقال: اقرأوا إن شئتم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. قال أبو سعيد الخدري: يأتي أناس بأعمال يوم القيامة هي عندهم في العظم كجبال تهامة، فإذا وزنوها لم تزن شيئا، فذلك قوله تعالى: فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. فإذا وزنوها لم تزن شيئا، فذلك قوله تعالى: فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك الذي ذكرت من حبوط أعمالهم وخسة أقدارهم. ثم ابتدأ فقال: جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي، يعني القرآن، ورسلي هزوا، أي سخرية ومهزوءا بهم. وقوله عز وجل: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس. روينا عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا سألتم الله فاسألوه الفردوس، فإنه أوسط الجنة وأعلى الجنة وفوقه عرش الرحمن، ومنه تفجر أنهار الجنة. قال كعب: ليس في الجنان جنة أعلى من جنة الفردوس فيها الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر. وقال قتادة: الفردوس ربوة الجنة وأوسطها وأفضلها وأرفعها. قال كعب: الفردوس هو البستان الذي فيه الأعناب. وقال مجاهد: هو البستان بالرومية. وقال عكرمة: هي الجنة بلسان الحبش.
قال الزجاج اللغة الرومية، لغة الروم. نعم. قال الزجاج هو بالرومية منقول إلى لفظ العربية. وقال الضحاك هي الجنة الملتفة الأشجار، وقيل هي الروضة المستحسنة، وقيل هي التي تنبت ضروبا من النبات، وجمعه فراديس. نزلا أي منزلا. وقيل ما يهيأ للنازل على معنى كانت لهم ثمار جنات الفردوس ونعيمها نزلا. ومعنى كانت لهم أي في علم الله قبل أن يخلقوا، خالدين فيها لا يبغون لا يطلبون عنها حولا أي تحولا إلى غيرها. قال ابن عباس لا يريدون أن يتحولوا عنها كما ينتقل الرجل من دار إذا توافقه إلى دار أخرى، إذا لم توافقه، كما ينتقل الرجل من دار إذا لم توافقه إلى دار أخرى. قوله عز وجل قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي. قال ابن عباس قالت اليهود يا محمد تزعم أننا قد أوتينا الحكمة وفي كتابك ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، ثم تقول وما أوتيتم من العلم إلا قليلا، فأنزل الله هذه الآية. وقيل لما نزلت وما أوتيتم من العلم إلا قليلا قالت اليهود أوتينا التوراة وفيها علم كل شيء، فأنزل الله تعالى قل لو كان البحر مدادا. سمي المداد مدادا لإمداد الكاتب، وأصله من الزيادة ومجيء الشيء بعد الشيء. قال مجاهد لو كان البحر مدادا للقلم والقلم يكتب لنفد البحر أي ماؤه قبل أن تنفد. قرأ حمزة والكسائي ينفد بالياء لتقدم الفعل، والباقون بالتاء. كلمات ربي أي علمه وحكمه. ولو جئنا بمثله مددا معناه لو كان الخلائق يكتبون والبحر يمدهم لنفد البحر، ولم تنفد كلمات ربي. ولو جئنا بمثل ماء البحر في كثرته مددا أو زيادة. ومدد منصوب على التمييز، نظيره قوله تعالى ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله. قوله عز وجل قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. قال ابن عباس علم الله رسوله التواضع لئلا يزهو على خلقه، فأمره أن يقر فيقول إني آدمي مثلكم، إلا أني خصصت بالوحي وأكرمني الله به. يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد لا شريك له، فمن كان يرجو لقاء ربه أي يخاف المصير إليه. وقيل يأمل رؤية ربه، فالرجاء يكون بمعنى الخوف والأمل جميعا. قال الشاعر ولا كل ما ترجو من الخير كائن ولا كل ما ترجو من الشر واقع، فجمع بين المعنيين. فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا أي لا يرائي بعمله. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي أنبانا أحمد بن عبد الله النعيمي أخبرنا محمد بن يوسف حدثنا محمد بن إسماعيل أنبانا أبو نعيم أخبرنا سفيان عن سلمة وهو ابن كهيل قال سمعت جندبا يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم من سمع الله به، ومن يرائي الله به. وروينا عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. قالوا يا رسول الله وما الشرك الأصغر؟ قال الرياء. أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي أنبأنا أبو سعيد محمد بن موسى الصيرفي حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب الأصم حدثنا محمد بن عبد الله بن عبد الحكم حدثنا أبي حدثنا أبي حدثنا شعيب قال حدثنا الليث عن أبي عن حدثنا محمد بن عبد الله بن عبد الحكم حدثنا أبي حدثنا شعيب قال حدثنا الليث عن أبي الهاد عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تبارك وتعالى يقول أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري فأنا منه بريء هو الذي عمله. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي أنبانا أبو منصور محمد بن سمعان حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني حدثنا حميد بن زنجوي حدثنا حفص بن عمرو حدثنا همام عن قتادة حدثنا سالم بن أبي الجعد الغطفاني عن معدان بن أبي طلحة عن أبي الدرداء يرويه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من حفظ 10 آيات من أول سورة الكهف عصم من فتنة الدجال. وأخبرنا عبد الواحد المليحي أنبانا أبو منصور السمعاني حدثنا أبو جعفر الرياني حدثنا حميد بن زنجوي حدثنا أبو الأسود حدثنا ابن لهيعة عن زياد عن سهل هو ابن معاذ عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قرأ أول سورة الكهف وآخرها
كانت له نورا من قدميه إلى رأسه، ومن قرأها كلها كانت له نورا من الأرض إلى السماء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله جل وعلا: قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. في هاتين الآيتين الكريمتين سؤال تشويقي وبين يديه الجواب. قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا، هذا السؤال لتستشرف له النفوس، لتستشرف النفوس للجواب ولتعيه العقول، وهو ضرب من البلاغة رفيع وأسلوب من العربية بديع، جاء في القرآن كثيرا ونطق به أفصح العرب وأبلغهم نبينا صلى الله عليه وسلم، كما في البخاري من حديث أبي بكرة نفيع بن الحارث رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ثلاثا؟ يعني قالها ثلاثا، فقالوا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس، فقال: ألا وقول الزور وشهادة الزور، فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا، أي قل يا محمد صلى الله عليه وسلم للناس: هل تريدون أن تعلموا من هو أخسر الناس بالأخسرين أعمالا، أي بالذين هم أخسر الناس أعمالا وأضيعوها. فالأخسر صيغة تفضيل من الخسران، يعني هناك خاسر ولكن هناك أخسر وهو أشد منه، فالأخسر أشد من الخاسر. فلما استشرفت النفوس لمعرفة الأخسرين أعمالا جاء الجواب بينا ظاهرا، حيث وصفوا الأخسرين أعمالا بوصفين ظاهرين. الوصف الأول الضلال، ومعنى الضلال فقدان الوجهة الصحيحة. في اللغة يقال الضلال الضياع والذهاب، ولذا يقال ضل فلان الطريق، يعني ذهب عنها وضاع عنها. وضل الماء في الأرض يعني تلاشى وذهب. وقوله ضل سعيهم في الحياة الدنيا، أي أنهم يسعون ويعملون ولكن سعيهم سعي ضال على غير الطريق الصحيح الذي يريده الله سبحانه. فالإنسان لو أراد أن يذهب إلى مكة ثم أخذ طريق الشرقية، هل يصل لمكة؟ لا يصل، ضل الطريق، لم يذهب إلى الطريق الصحيح. فهؤلاء ضل سعيهم، هم سعوا لكن سعيهم كان ضالا. الوصف الثاني أنهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا، وهذا الوصف أشد قبحا من الأول، لأن من يكون ضالا ثم يعلم أنه ضال يمكن أن يتدارك نفسه ويترك طريق الضلالة، يعني مثل الذي يذهب ويتيه في الطريق، إذا لم يعرف أنه تائه يستمر في تيهه، لكن إذا علم أنه ضايع توقف وأخذ ينظر يمينا وشمالا ويسأل. فهؤلاء يحسبون أنهم يحسنون صنعا، ضالون وهم يحسبون أنهم على هدى. وهذه الآية مكية فنزولها ابتداء في الكفار بلا شك، لذا اختلف المفسرون في المعنى بالأخسرين أعمالا على 3 أقوال. الأول أنهم القسيسون والرهبان، والثاني أنهم الكفار جميعا، والثالث أنهم الخوارج، يعني الذي قال عنهم فيما مر معنا أهل حروراء، يعني الحروريون أو أهل حروراء هم أهل الخوارج الذين ابتدعوا بدعة الخوارج وضلوا بها. وقد رجح الإمام ابن جرير رحمه الله أن الآية عامة، فقال: والصواب من القول في ذلك عندنا أن يقال إن الله عز وجل عنا بقوله: هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا كل عامل عملا يحسبه فيه مصيبا، وأنه لله بفعله ذلك مطيع مرض، وهو بفعله ذلك لله مسخط، وعن طريق أهل الإيمان به جائر كالرهابنة والشمامسة وأمثالهم،
من أهل الاجتهاد في ضلالتهم، وهم مع ذلك من فعلهم واجتهادهم بالله كفرة من أهل أي دين كانوا. وكذلك مال الحافظ ابن كثير رحمه الله فأورد القول في مما أورد أنهم الحرورية أي الخوارج، وقال علي بن أبي طالب وقال ابن كثير رحمه الله قال علي بن أبي طالب والضحاك وغير واحد أنهم الحرورية هم الحرورية. ومعنى هذا عن علي رضي الله عنه أن هذه الآية الكريمة تشمل الحرورية كما تشمل اليهود والنصارى وغيرهم، لا أنها نزلت في هؤلاء على الخصوص بل هي أعم من هذا، فإن هذه الآية مكية قبل خطاب اليهود والنصارى وقبل وجود الخوارج بالكلية، وإنما هي عامة في كل من عبد الله على غير طريقة مرضية يحسب أنه مصيب فيها وأن عمله مقبول وهو مخطئ وعمله مردود، كما قال تعالى: وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية. وقوله تعالى: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقال تعالى: والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا. وقال في هذه الآية الكريمة: قل هل ننبئكم أي نخبركم بالأخسرين أعمالا، ثم فسرهم فقال: الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا، أي عملوا أعمالا باطلة على غير شريعة مشروعة مرضية مقبولة، وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا، أي يعتقدون أنهم على شيء وأنهم مقبولون محبوبون. والأرجح والله أعلم هو ما ذهب إليه هذان الإمامان الحافظان ابن جرير وابن كثير رحمهما الله، في أن هذه الآية الكريمة تشمل كل عاملا يحسبه فيه مصيبا، وأنه لله بفعله ذلك مطيع مرض، وهو بفعله ذلك لله مسخط، وعن طريق أهل الإيمان به جائر، فيدخل فيها أهل الابتداع في الدين لتحقق الوصفين السابقين فيهم. فإن كل من عبد الله على غير طريقة مرضية يحسب أنه مصيب فيها وأن عمله مقبول هو مخطئ ضال وعمله مردود، وهو من الأخسرين أعمالا. لذا أسقط الصحابة رضي الله عنهم هذه الآية على الخوارج، كما صح ذلك عن أمير المؤمنين علي رضي الله عنه، حيث ساق عنه الإمام ابن جرير بسنده قال: حدثنا ابن بشار قال حدثنا محمد ابن خالد ابن عشمة قال حدثنا موسى بن يعقوب عن بن يعقوب بن عبد الله قال حدثني أبو الحويرث عن نافع بن جبير بن مطعم قال ابن الكواء لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه: ما الأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا؟ يسأل ابن الكواء يسأل علي رضي الله عنه، فقال: أنت وأصحابك، يعني هو من الخوارج من الحرورية. ثم قال تعالى: أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا، ذلك جزاؤهم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا، ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. وهاتان الآيتان في جزاء الأخسرين أعمالا، وهذا يدل على أن الآيات السابقة، يعني قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا، نزلت في الكفار كما سبق بيانه، لكن لما حدد الله وصفهم دخل معهم غيرهم ممن اتصف بصفاتهم. أما إيقاع الجزاء فأمره إلى الله تعالى، وهذا يقع كثيرا في القرآن. وقد أجمع علماء الإسلام والملة على الاستدلال بالآيات العامة النازلة في الكفار على ما يقع من المسلمين، ولا خلاف عندهم أن القرآن إذا ما نهى اليهود والنصارى أو المجوس عن أمر من الأمور أو أخبر أن ذلك كفر فيهم، أنهم هم أيضا منهيون، أن يعني يتناول أيضا الخطاب للمسلمين، فالمسلمون أيضا منهيون عن ذلك وأنه كفر فيهم، كما قال ثم روي عن ابن عباس رضي الله عنه قال: نعم بنو العمومة لكم بنو إسرائيل إذا كان المدحة لكم والمذمة عليهم. يعني إن الآيات التي وردت
في ذمهم إنما نحن أيضا معنيون بها، وإن كان السياق فيهم في بني إسرائيل أو في أهل الكتاب. ولو أن الآيات قصرت على من خوطبوا بها أو في من نزلت فيهم ابتداء لما لزمنا كثير من الأحكام التي خطب بها الصحابة رضي الله عنهم، لأن الآيات نزلت عليهم أول ما نزلت الصحابة رضي الله عنهم. لكن قرر العلماء قاعدة عظيمة، وهي أن العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. وقد ذكر الشاطبي رحمه الله في كتاب الموافقات أمثلة كثيرة لذلك. ما هي الأمثلة؟ على أن الخطاب في القرآن إذا جاء للكافرين أنه قد يشمل المؤمنين، قد يشمل المسلمين، فلا يقال هذا خطاب خاص بالكافرين. مثل قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا، هي أول ما نزلت على الكافرين في الكافرين، لكن أيضا أهل البدع يدخلون فيها لأنهم قد اتصفوا بنفس الصفة، فهم أخسرون أعمالا، ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. قال الشاطبي رحمه الله: فلقائل أن يقول إن السلف الصالح مع معرفتهم بمقاصد الشريعة وكونهم عربا قد أخذوا بعموم اللفظ، وإن كان سياق الاستعمال يدل على خلاف ذلك، وهو دليل على أن المعتبر عندهم في اللفظ عمومه بحسب اللفظ الإفرادي وإن عارضه السياق، وإذا كان كذلك عندهم صار ما يبين لهم خصوصه كالأمثلة المتقدمة مما خص بالمنفصل، لا مما وضع في الاستعمال على العموم المدعى. ولهذا الموضع من كلامهم أمثلة، منها أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان يتخذ الخشن من الطعام كما كان يلبس المرقع في خلافته، فقيل له: لو اتخذت طعاما ألين من هذا، فقال: أخشى أن تعجل طيباتي. يقول الله تعالى: أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا. الحديث، الآية في من؟ أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا، في الكفار. لكن أيضا رأى عمر رضي الله عنه أن هذه الآية أيضا تشمل المؤمنين، فلا ينبغي أن يذهب الإنسان طيباته في الحياة الدنيا، بل يأخذ منها ما تيسر. أما التنعم والانغماس في النعيم حتى ولو كان قادرا فإن هذا يخشى عليه أن تذهب طيباته، لأن قول عمر رضي الله عنه: أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا. ولذلك من انغمس في هذه الملذات فإن يؤثر على قلبه، وهذه من المعاني التي الله عز وجل ذكرها في كتابه كثيرا. أما الأخذ من الدنيا بما هو متيسر وسهل فلا بأس به، والنبي صلى الله عليه وسلم أكل من اللحم وجلس على اللين، والنبي صلى الله عليه وسلم قال: حبب لي من دنياكم النساء والطيب. لكن الانغماس في الملذات هذا الذي خشي منه عمر رضي الله عنه، فقال: أخشى أن أليس الله يقول: أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا. وجاء أنه قال لأصحابه عمر رضي الله عنه، وقد رأى بعضهم قد توسع في الإنفاق شيئا: أين تذهب بكم هذه الآية؟ أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا. وسياق الآية يقتضي أنها إنما نزلت في الكفار الذين رضوا بالحياة الدنيا من الآخرة، ولذلك قال: ويوم يعرض الذين كفروا على النار، ثم قال: فاليوم تجزون عذاب الهون، إلى آخر الآيات. فالآية غير لائقة بحالة المؤمنين، ومع ذلك فقد أخذ عمر مستندا في ترك الإسراف مطلقا. وفي حديث الثلاثة الذين هم أول من تسعر بهم النار يوم القيامة، أن معاوية رضي الله عنه لما ذكر عنده الحديث قال: صدق الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، واستدل بقوله: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون، أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. فجعل مقتضى الحديث وهو في أهل الإسلام داخلا تحت عموم الآية وهي في الكفار، لقوله: أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
فدل على الأخذ بعموم من في غير الكفار أيضا. وفي البخاري عن محمد بن عبد الرحمن قال: قطع علي أهل المدينة بعث فاكتتبت فلقيت عكرمة مولى بن عباس فأخبرته فنهاني عن ذلك شد النهي. ثم قال: أخبرني ابن عباس أن أناسا من المسلمين كانوا مع المشركين يكثرون سواد المشركين على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، يأتي السهم يرمي به فيصيب أحدهم فيقتله ويضرب فيقتل، فأنزل الله عز وجل: إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم. فهذا أيضا من ذلك، لأن الآية عامة في من كثر سواد المشركين. ثم إن عكرمة رضي الله عنه أخذها على وجه أعم من ذلك. وكذلك قوله تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم. الآية فإنها نزلت في من ارتد عن الإسلام، بدليل قوله بعد ذلك: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ثم إن عامة العلماء استدلوا بها على كون الإجماع حجة، إجماع المسلمين حجة، وأن مخالفه عاص، أن الإجماع حجة وأن مخالفه عاص، وعلى أن الابتداع في الدين مذموم. وقوله انتهى كلامه رحمه الله، كلام من؟ الشاطبي، في أن العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب، وأن الآيات التي تنزل في الكفار وإن كان سياقها في الكفار فقد تعم المسلمين، وهذه الآية مثلها. فقول الله عز وجل: قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا، هي نزلت ابتداء في من؟ في الكفار. من هم الكفار؟ فالأرجح أنهم في المشركين، مشركي قريش، لأن الآيات مكية ونزلت في مشركي قريش. ولكن أيضا من اتصف بهذه الصفة، وهي إيش؟ الوصفان الذي ما هما؟ الضلال وحسبان أن السعي هذا صحيح وأن العمل هذا صحيح. أليس هذا موجود في أهل البدع؟ موجود. فلما كان موجودا فأيضا يدخلون في هذا. أما الجزاء وهو العذاب في الآخرة فأمره إلى الله عز وجل. فيستدل بهذه الآية على من ابتدع في الدين بأنه الأخسر في عمله. لماذا؟ لأنه ضل في عمله وحسب أنه على هدى وهو ليس على هدى. وقوله تعالى: أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. اسم الإشارة أولئك راجع إلى من؟ إلى الأخسرين الأعمال، والمقصود بهم كفار قريش، لأن السورة أو مكية فيهم نزلت في كفار قريش، فوصفهم الله عز وجل أنهم كفروا بآيات الله ولقائه. فكل ما عملوا مما يحسبوه عملا صالحا يجزيهم عملا صالحا يرجون جزاءه، فهو حابط باطل هباء منثورا، كما قال تعالى في سورة الفرقان: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. ويدور معنى الحبوط حبطت أعمالهم في المعاجم على البطلان والفساد. قال ابن فارس: حبط، الحاء والباء والطاء أصل واحد يدل على البطلان. ويقال قال الأزهري: حبط. قال الليث: الحبط وجع يأخذ البعير في بطنه من كلأ يستوبله، يعني يأكل أكل من الشجر ما يضره فيحبط بطنه، يعني يمرض مرضا مهلك، وكذا ويفسد. فكذلك العمل الحابط فاسد. وقال الإمام أبو جعفر الطبري: حبطت أعمالهم بطلت وذهبت، وبطلانها ذهاب ثوابها. وقوله تعالى: فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا، أي لا نقيم لهم قدرا. قال ابن الأعرابي في تفسير هذه الآية: يقال ما لفلان عندنا وزن، أي قدر لخسته. فالمعنى أنهم لا يعتد بهم ولا يكون لهم عند الله قدر ولا منزلة. وقد جاء في الحديث كما
مر معنا من يؤتى بالرجل الطويل الأكول في الصحيح الأكول الشروب فلا يزن عند الله بعوضة، فلا يزن عند الله جناح بعوضة. اقرأوا إن شئتم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. وقال كعب بن عجرة يؤتى بالرجل يوم القيامة فيوزن بحبة فلا يزنها، ويوزن بجناح بعوضة فلا يزنها. ثم قرأ هذه الآية. ثم توعدهم الله عز وجل بالعذاب المقيم في نار جهنم لكفرهم بربهم واتخاذهم ما أنزل الله من الآيات وما بعث الله به الرسل مادة للتندر والسخرية والاستهزاء، فقال ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا، كما قال تعالى في أول هذه السورة الكريمة: وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. ثم كما توعد الكافرين المستهزئين بالآيات والرسل، وعد الله عز وجل المؤمنين الصادقين العاملين بأعظم جزاء وأعلاه، فقال تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. وعدهم ووعده الحق جنات الفردوس، فيا لله ما أعظم الواعد ويا لله ما أعظم الموعود به. فالجنة يا إخواني تحتاج خوف وإدلاج حتى يبلغها العبد برحمة من الله وفضل، كما جاء في الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خاف أدلج، ومن أدلج بلغ المنزل، ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. فالجنة سلعة غالية. قال الإمام ابن القيم رحمه الله في نونيته وأحسن رحمه الله: يا سلعة الرحمن لست رخيصة بل أنت غالية على الكسلان، يا سلعة الرحمن ليس ينالها في الألف إلا واحد لا اثنان، إلى آخر ما قال رحمه الله في النونية في شأن الجنة ووصفها. وقوله تعالى: كانت لهم جنات الفردوس نزلا، الفردوس اسم من أسماء الجنة، ويدل في اللغة على معاني، في اللغة أو البستان الذي فيه الكرم والأشجار والأعناب، وأيضا يدل على السعة، من معانيه في اللغة السعة، فالفردسة السعة، وصدر مفردس أي واسع. وأيضا من معانيه الاكتناز، والمفردس المحشو المكتنز. وقال مجاهد كما مر معنا: الفردوس البستان بالرومية. وقال فراء: الفردوس عربي، لفظة عربية، وهي يعني ما يدل على الجنة التي فيها أنواع مكتنزة واسعة ومكتنزة من الأشجار والأعناب. هذا في اللغة. أما في المعنى، في المقصود بها في الآية وفي الحديث، هي إيش؟ هي أعلى الجنة. فردوس اسم خاص لأعلى الجنة، وقد ورد في القرآن في موضعين. نعم، في وسط الجنة وأعلى الجنة، يعني أعلى الجنة ووسط الجنة، في موضعين في كتاب الله عز وجل. في سورة المؤمنون لما قال الله عز وجل: قد أفلح المؤمنون، أول السورة: الذين هم في صلاتهم خاشعون، حتى قال في آخرها سبحانه: الذين يرثون الفردوس أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون، نسأل الله من فضله. وفي هذه الآية قال تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. قال ابن القيم رحمه الله: والفردوس اسم يقال على جميع الجنة، قيل أنه يقال على جميع الجنة، ويقيل أنه على أفضلها وأعلاها، وكأنه حق بهذا الاسم من غيره، وهو الأرجح أنه أفضل وأعلى الجنة. والفردوس الأعلى أعلى الجنان وأفضلها، ولا يصل إليها إلا من اختصهم الله بمزيد بفضله وكرمه، نسأل الله من فضله. وفي الصحيحين: إذا سألتم الله الجنة فاسألوه الفردوس فإنه أعلى الجنة وأوسط الجنة ومنه تفجر أنهار الجنة. وروى الترمذي وصحح عن ابن عباس عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الفردوس ربوة الجنة وأوسطها وأفضلها.
وأيضا قال الرسول صلى الله عليه وسلم في الجنة 100 درجة، ما بين كل درجتين كما بين السماء والأرض، والفردوس أعلاها درجة، ومنها تفجر أنهار الجنة الأربعة، ومن فوقها يكون العرش، فإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس، نسأل الله من فضله، نسأل الله الفردوس الأعلى من الجنة. هكذا ينبغي إذا سأل العبد ربه الجنة يسأله الفردوس كما في الحديث. قال ابن القيم رحمه الله: أنزه الموجودات وأظهرها وأنورها وأشرفها وأعلاها ذاتا وقدرا وأوسعها عرش الرحمن جل جلاله، ولذلك صلح لاستوائه عليه، وكل ما كان أقرب إلى العرش كان أنور وأنزه وأشرف مما بعد عنه، ولهذا كانت جنة الفردوس أعلى الجنان وأشرفها وأنورها وأجلها لقربها من العرش، إذ هو سقفها، وكل ما بعد عنه كان أظلم وأضيق، ولهذا كان أسفل سافلين شر الأمكنة وأضيقها وأبعدها من كل خير. وأهل الفردوس الأعلى هم السابقون المبادرون إلى فعل الخيرات كما أمروا، قال جل وعلا: والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. قال العلامة الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله: والمقربون هم خواص الخلق. وقال الإمام الحافظ ابن كثير رحمه الله: من سابق في هذه الدنيا وسبق إلى الخير كان في الآخرة من السابقين إلى الكرامة، فإن الجزاء من جنس العمل، وكما تدين تدان. فنسأل الله الكريم أن يجعلنا ووالدينا ومشايخنا منهم بفضله وكرمه وإحسانه. وقوله نزلا، النزل في اللغة الضيافة كما سبق معنا في الدرس الماضي، لكن في حق الكافرين هو على سبيل ماذا؟ التهكم والسخرية. أما في هذه الآية فهو في حق المؤمنين على سبيل الحق والحقيقة. وقوله جل وعلا خالدين فيها، الخلود الإقامة الدائمة، أي مقيمين فيها ساكنين فيها لا يضعنون عنها أبدا. وقوله لا يبغون عنها حولا، أي لا يختارون غيرها، لأنه لا يوجد منزل أحسن منها يرغب في التحول إليه. وهذا من خصائص الجنة، فنعيمها متجدد في كل اللحظات على خلاف نعيم الدنيا، فهو ليس كذلك، لذا يمله أصحابه. فما ينال الإنسان في الدنيا من نعيم الدنيا شيئا إلا تسرب في قلبه الملل منه وأراد التحول إلى غيره. فسبحان من خص دار كرامته بخصائص فضله وإنعامه. ثم بين عظمته سبحانه بعظمة كلامه، فقال تعالى: قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. أي لو أن هذه البحار والمحيطات الزاخرة مدادا لكلمات ربي، أي حبرا يكتب به، والمداد الحبر. ثم إن جميع ما في الدنيا من أشجار قطعت وبريت أقلاما ليكتب بها كلام الله سبحانه، لنفد البحر وتكسرت الأقلام قبل أن تنفد كلمات ربي. كما قال تعالى في آية أخرى: ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. وهذا لتقريب المعنى، وإلا فإن الله عظيم، كما قال عن نفسه سبحانه: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. قال علامة الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله عند تفسير هذه الآية: وهذا من باب تقريب المعنى إلى الأذهان، لأن هذه الأشياء مخلوقة، وجميع المخلوقات منقضية منتهية، وأما كلام الله فإنه من جملة صفاته، وصفاته غير مخلوقة ولا لها حد ولا منتهى، فأي سعة وعظمة تصورتها القلوب فالله فوق ذلك. وهكذا سائر صفات الله تعالى كعلمه وحكمته وقدرته ورحمته، فلو جمع علم الخلائق من الأولين والآخرين، أهل السماوات والأرض وأهل الأرض، لكان بالنسبة إلى علم العظيم سبحانه أقل من نسبة عصفور وقع على حافة البحر فأخذ بمنقاره من البحر بالنسبة للبحر وعظمته، ذلك بأن الله له الصفات العظيمة الواسعة الكاملة، وأن إلى ربك المنتهى. انتهى كلامه رحمه الله. ثم ختم الله عز وجل هذه السورة الكريمة بهذه الآية العظيمة التي رسمت الطريق إلى مرضاته سبحانه والفوز بجناته. فقال تعالى: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
أي قل يا محمد لهم إنك ليس لك شيء من خصائص الإلهية، كما قال تعالى قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. وقال تعالى ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون، وإنما مهمتك البلاغ عن الله، كما قال تعالى فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ. وقال تعالى فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. وقال تعالى وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. ولما كان البلاغ عن الله لا يكون إلا من طريق الرسول صلى الله عليه وسلم، وجب اتباعه في كل ما يأمر به والانتهاء عن كل ما ينهى عنه، وعدم الإحداث في دين الله مما ليس عليه أمره صلى الله عليه وسلم، كما جاء في الصحيحين عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وهذا أحد شرطي العمل الصالح الموافقة لسنة الرسول صلى الله عليه وسلم، والذي أريد به وجه الله ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. قال الإمام ابن القيم رحمه الله والأعمال أربعة، واحد مقبول وثلاثة مردودة، فالمقبول ما كان لله خالصا وللسنة موافقا، والمردود ما فقد منه الوصفان أو أحدهما، وذلك أن العمل المقبول هو ما أحبه الله ورضيه، وهو سبحانه إنما يحب ما أمر به وما عمل لوجهه، وما عدا ذلك من الأعمال فإنه لا يحبها بل يمقتها ويمقت أهلها. قال تعالى الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. قال الفضيل بن عياض رحمه الله هو أخلص العمل وأصوبه، فسئل عن معنى ذلك فقال إن العمل إذا كان خالصا ولم يكن صوابا لم يقبل، وإن كان صوابا ولم يكن خالصا لم يقبل حتى يكون خالصا صوابا. فالخالص أن يكون لله، والصواب أن يكون على السنة. ثم قرأ قوله تعالى فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. فنسأل الله العظيم أن يجعل أعمالنا خالصة لوجهه الكريم موافقة لسنة نبيه الكريم صلى الله عليه وسلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.